الفيديو. السلام عليكم. عمي تبون، انت وين راك؟ راك في شحال من يوم من اللي نهار اللي ضربت غزة راك ضارب النح، مطفي الضوء، خارج تحكي لنا بلي يا ودي حقا حقا رانا حنايا راه عندنا المشاكل من كل جهة وطريق. حنا من بكري عندنا المشاكل من كل جهة وطريق. انت وين راك؟ هاي الامريكان تعاون في اسرائيل live. هيا وانت الجزائر وين راها؟ ولا غير تقولوا لنا احنا دولة قوة عظمى، قوة عظمى، قوة عظمى. احنا كاع رانا صابرين على المعيشة غير بسبب القوة العظمى اللي هي ما كانش قوة عظمى وما كش طايقين ديروا حتى حاجة لهذا الشعب اللي راه يموت، وتعاون في افريقيا وتعاون في الاخر. وهما ها دروك السلاح اللي جايبه على من راك جايبه؟ المروك. واش راك جايبه لفرنسا؟ هذا وقت السلاح هذا اللي بغيت تعاونوهم دروك عاونوهم، ماكش بغيت تعاونوهم بلعوا، عطونا ما عطوهم اتساع. قول لهم انتم راكم مخرجين الشعب يدير المظاهرات ومنا وغزة غزة وما نعرف واش. ما تكذبوا عليهم ما والو، ضربوا النح، طفوا الضوء وسكتوا، رقدوا، ما تزيدوش تهضروا، ما تزيدش تبان في التلفزيون، ما تقول لنا لا منا لا قوة عظمى لا رانا باين نحلو زين هكذا باين لا لقينا البترول منا. هاي في غزة، هاي فلسطين، ما يديروا شي حاجة. نوضوا ديروا شي حاجة، اهضروا كي التريس بعدا، غير هضروا كي التريس. قال رانا باين نديروا، لاش ما درتوش؟ قال باين نديروا وخلاص. ماكش باغي ديروا بلعوا فمكم وما تبقاوش تخرجوا لنا كل 5 دقائق وتقولوا لنا احنا قوة عظمى، احنا قوة عظمى. عيب الشيء اللي راكم ديروا فيه. ها هم يهردوا فيهم تهراد صاحبي وانتم ورا.